ازيكم يا ولاد؟ النهارده احنا في مدينة أربيل في شمال العراق، والمكان اللي احنا فيه دلوقتي هو مخيم للاجئين. واللاجئين يا ولاد هم الناس والأطفال الصغيرين كمان اللي سابوا بيوتهم وسابوا كل الأماكن اللي هم كانوا عايشين فيها ومرتاحين، وبسبب الضرب اللي كان بيحصل عليهم والحرب اللي كانت موجودة هم جم وقعدوا في المكان هنا. والمخيم اللي احنا فيه كنت متخيل ان لما اجي الاقي الولاد قاعدين هنا الاقيهم متضايقين او زعلانين علشان هم سابوا بيتهم، بس في الحقيقه كل الوشوش اللي انا شايفها حواليا ولاد بتضحك. فيمكن احنا مش كلنا قادرين نيجي هنا عشان نقول لهم كل سنه وانتم طيبين وميري كريسماس، بس ممكن من واحنا في بلدنا من بيوتنا نفتكر المعاناه اللي هم فيها ونقدر كمان نصلي لهم ونرفعهم في الصلاه. تعالوا نسمع هم نفسهم يقولوا لنا ايه ويحكوا لنا ايه، واحنا كمان نقدر نصلي لهم من بيوتنا. يلا بينا. واحنا موجودين في المخيم يا ولاد اتقابلنا مع بنوته ضحكتها لذيذه جدا، والحقيقه هي اسمها اخلاص. ولما تلاقي في المخيم اخلاص رغم كل الظروف الصعبه اللي الولاد عايشينها بتبقى حاجه تملانا احنا بالامل لما نشوف وجوه مليانه بجد بمحبه الرب يسوع في وسط كل الاوقات الصعبه دي. ازيك يا اخلاص؟ كويسة. عندك كام سنه؟ 12. اخلاص انت بتتكلمي كام لغه؟ 2. ودي حاجه سهله. 2. بتتكلمي ايه وايه يا اخلاص؟ مسيحي وعربي ويعني شوية إنجليزي. طب انا عايز اسال سؤال، يعني ايه لغه مسيحي اللي هي ايه؟ هي مسيحي يعني عشان ما كان دي يتكلم يسوع المسيح وقال أنتم مسيحيين. انت قصدك انها لغه اراميه؟ ما هي لغه ارامي ولا سورياني قصدك؟ سرياني. سرياني. طيب ممكن تقولي لي جمله بالسرياني وبعد كده تفسرها لي بالعربي؟ يعني مثلا انا اسمي اخلاص بتقوليها ازاي بالسرياني؟ أنا شمي إخلاص، يعني أنا اسمي إخلاص. انا شمي اخلاص. أنا شمي إخلاص. بس كده سهل قوي. طيب مثلا كل سنه وانت طيب بتقوليها ازاي؟ هار كل سنة وأنت طيب. هار كل سنه وانت طيب بس كده؟ يعني الكلام اللي هو السرياني سهل زي العربي ولا صعب؟ يعني سهل. طيب ممكن تعلميني من 1 ل10 بالسرياني عشان انا كمان ابقى فاهمه؟ هرخاء 3 3 4 5 قشطة شو 8 9 10. استني بس انت قلتي قشطه في النص، ايه قشطه دي؟ قشطة. مش عارف سمعت قشطه، قوليهم تاني واحده واحده وبالراحه. خاء 1 2 3 4 5 اشد. ايوه اهي. دي قشطه جدا. اسمها ايه دي؟ اسمها ايه؟ اشد. قشت قشت. حلوه قشت دي. كملي. 7 ايه؟ شو 8 8 9 أسرة. 9 أسرة. اسر أسرة. اسره اللي هي 10. إيه. طب قولي لي انت تتكلمي سورياني من وانت عندك كام سنه؟ 10. لأن أنا يعني عشت بالموصل ويعني جيت القرقش كان عمري 10 وتعلمت. انت جايه من خرقوش صح؟ إيه. طيب قولي لي بقالك قد ايه هنا موجوده في المخيم ماريليا؟ هاي يمكن 6 شهور هيك 7 شهور. 6 اشهر 7 اشهر. وجايه من الموصل؟ إيه. احكي لي عن الوقت اللي انت سبتي فيه بيتك يا اخلاص. احكي لي عن احساسك ساعتها احكي لي اكتر يعني. أنا افتقدت كثير من الساعة، يعني من رحنا طلعنا من الموصل افتقدت وفكرت إني راح افتقد صديقاتي كثير وما راح أشوفهم، وبيتنا وأثاثنا اللي بينه افتقدتهم يعني كثير، وفكرت هيك أشياء إنه راح ياخذوهم وهذولا، فحتى قمت أبكي في ذاك الوقت. طيب حتى في الوقت ده انت كنتي حاسه انك انت متألمه وزعلانه صح؟ إيه. طب ودلوقتي احسن ولا لسه زعلانه؟ يعني هار أحسن وزعلانة. بس اخلاص انا شايف وشك على طول بيضحك، يعني انا مش حاسس باي زعل. ايه سبب الضحكه دي؟ لأن هنا عندي هم شوية أصدقاء يضحكوني وأحبهم وألعب وياهم دائما، ولهذا. في اصدقاء كتير ليكي هنا جم معاكي من قرقوش ولا لا؟ لا بس 2. ابن عمي وبيت جيراننا. بس لكن مفيش حد تاني من اصحابك القريبين او من رفقاتك جم هنا صح؟ لا بس هذول 2. طيب يمكن لو اصحابك دلوقتي بيتفرجوا علينا واحنا بنتكلم مع بعض تحبي تقولي لهم ايه؟ أنا مشتاقة لكم كثير وأتمنى أشوفكم وأرجع لمدرستي وياكم أداوم بس. طيب قولي لي انت هنا بتتعلمي او بتاخدي اي تعليم او دراسه ولا لا خالص يا اخلاص؟ بعدين نتعلم إنجليزي وجغرافيا ونتعلم يعني شوية أشعار هذولا. طيب باللغه السوريانيه ولا بالعربي ولا بالانجليزي؟ عربي.
وإنجليزي. يعني مفيش مثلا جغرافيا بالسورياني صح؟ لا مفيش خالص. خالص. كان نفسك تتعلم جغرافيا بالسورياني ولا لا؟ لا. تبقى صعبة قوي صح؟ محدش يفهمها غيرك. قولي لي يا إخلاص، لو انت تعالي نفكر كده مثلا بعد 10 سنين نفسك تشتغلي ايه او تكبري تعملي ايه لما تكبري ويبقى عندك مثلا 20 سنة او 25 سنة؟ أسوي جمعية خيرية وأساعد الناس الفقراء مثلنا من كنا صغار وأفكر بينا، وأهم أسوي جمعية خيرية لتساعد الأطفال. يعني وانت حتى في وسط الصعوبة اللي انت فيها دلوقتي قادرة ان انت تفكري ان انت تبقي لما تكبري تقدمي كمان مساعدة للأطفال؟ إيه. يعني انا اعرف ان الواحد لما يكون عايش وقت تعبان فيه او متضايق نفسه بقى لما يكبر ما يعيش الوقت ده تاني، لكن انت برضو عايز تدي مساعدة للأطفال؟ إيه، لأن أنا عشت هاي الصعوبات كلها وجربتها، ما أريد أطفالهم يجربوها مثلي. إيه. انت مش عايزة حد يتألم زي ما انت اتألمتي او يتعب زي ما انت تعبتي، علشان كده نفسك لما تكبري تساعدي الناس علشان ما يحسوش بالألم اللي انت حسيتي بيه صح؟ إيه صحيح. علشان كده انت اسمك إخلاص. طيب قولي لي، لو انت نفسك تقولي حاجة للرب يسوع في عيد ميلاده كده واحنا في الكريسماس تحبي تقولي له ايه يا إخلاص؟ أحب أقول لهم ترجعنا على بيوتنا كنا وشوفنا أصدقائنا وبس. هي وهذا بس هذا الشيء أطلبه، وأطلب شيء أخير إنه ما يكون الأطفال هذول مع المستقبل ما يعانوا مثل ما عانينا إحنا. امين يا إخلاص، انا مبسوط قوي من قلبك. بصي يا إخلاص، عايز اسالك سؤال افكر فيه معاكي كده وباجابته. تفتكري لو حصل انه انتوا طولتوا شويه في المخيم ويمكن ما رجعتيش تاني على بلدك تزعلي من يسوع؟ لا ما راح أزعل. طب ازاي انت دلوقتي بتقولي ان انت نفسك قوي انك إيه بس ما راح أزعل لأن هو ربي يسوع ما راح يزعل ولا واحد منه، وهو أصلا راح يستجيب لطلبي لأن هو ربي يسوع. انت عندك ايمان صح؟ إيه. يعني انت إخلاص وعندك ايمان. إيه. طب إخلاص، لو انت دلوقتي نفسك تصلي للرب يسوع تحبي تغمضي عينك وتصلي؟ بصي يا إخلاص، بصراحة يعني أنا شايف فيكي وفي ولاد كتيرة في المخيم أنتوا مبسوطين قوي وجواكوا راحة وفي ابتسامة كبيرة جدا على وشكوا، وأنا بيفرق معايا جدا أشوف الابتسامة دي دايما على وشكوا. ويمكن في أطفال تانية عايشين في دول مرتاحة أكتر لكن ما عندهمش نفس الابتسامة الموجودة على وشكوا دي. تحبي تقولي لهم إيه الولاد اللي عايشين حياة أفضل من الحياة الصعبة اللي أنتوا عايشينها لكن مش مبسوطين؟ أقول لهم خلوا ابتسامة على وشكم لأن أنتوا عايشين ببيوتكم مو مثلنا عايشين، إحنا عايشين بخيم وهيك جدا نضحك، لا عاد أنتوا عايشين ببيوتكم مرتاحين هيك تضحكون شوية حطوا الابتسامة أكبر على وشكم. طب ممكن تبتسمي قوي عشان هم يتعلموا منك الابتسامة؟ عادي. أكتر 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 يا إخلاص. ممكن يا إخلاص نفسي نسمع صلاتك. لو انت دلوقتي تخيلي لو غمضتي عينك في لحظة وحسيتي ان انت دلوقتي واقف قدامك يسوع نفسه، نفسي تغمضي عينك وتكلميه اكنك شايفاه. ممكن؟ يا ربي يسوع رجعنا الله يخليك على بيوتنا ونريد نشوف أصدقائنا يعني اشتاقنا لهم كثير. امين يا إخلاص. انت عارفة يا إخلاص ان الكلام اللي بيطلع للسما مش لازم يكون كلام كبير كده وتقيل، لكن كفاية قوي ان هو يبقى كلام حقيقي وطالع من القلب صح؟ صحيح، لأن إذا طالع هو من الكلام من قلبش كل شيء راح يتوقع يصير، وهذا الكلام إن شاء الله مستجاب من الله. امين يا إخلاص. عايز اسيب لك كارت، ممكن؟ كارت صغير من كروت شيك، انا مش عندي حاجة كبيرة عشان اديها لك، بس نفسي ان انا ازيك يا وسيم؟ زين. انت كويس؟ ايه. انا الحلوه الايس كاب دي بتاعت برشلونه صح؟ صح. وانت بتشجع برشلونه؟ لا. ما بتشجع مين؟ ريال. ريال مدريد؟ ايه. طب ليه لابس طاقية برشلونه؟ ثانيه واحده، امسكي المايك. ميرسي يا إخلاص. ممكن اكتب؟ انا ما شفتش إخلاص قبل كده زيك يا إخلاص. نور يسوع منور في وشك لأنه خارج من قلبك. بصلي إن كل
الإيمان المنور جواكي يطلع ويبان للكل. في اسم يسوع نتقابل تاني في كراكوش. يسوع بيحبك. ميرسي إخلاص قوي. شكرا. بس خليها معاكي، ونفسي نتقابل تاني بجد زي ما بقولك كده، ولما نبقى في كراكوش بقى تقدري ان انت فعلا تبقي تكبري وتقدري تساعدي الناس بس انا هبقى كبرت بقى، صح؟ ايه صح. وشعري بيض وكده. ومفيش شعر اصلا يعني، هو مش موجود. ميرسي يا اخلاص قوي. شكرا. عايزه تقولي حاجه يا اخلاص؟ خليكي قاعده. عايزه تقولي حاجه اخيره؟ أخيرة هي بس أني أدعي أني أشوف صديقاتي اللي مشتاقة لهم كثير كثير كثير. اسمهم ايه أصدقائك؟ سارة وإيمان وإيناس وشهد وأفنان وهذولا، والبقية كلهم همين. أنا نفسي لو أصحاب إخلاص سامعين إخلاص دلوقتي وهي بتسأل عليهم إيناس وأفنان ومين كمان؟ إيمان وسارة وشهد. وإيمان وسارة وشهد. صلوا لها بجد، لأن هي محتاجة الوقت ده إن أنتوا تبقوا جنبها وتصلوا لها. يا ولاد نفسي بجد النور القوي جدا اللي جوه قلب إخلاص يغطي علينا كلنا، وكلنا بجد واحنا قاعدين في بيوتنا يمكن دلوقتي عارفين نتفرج على التلفزيون وننبسط ان احنا قادرين نشوف ولاد من كذا حتة في العالم هم بيطلبوا كمان احنا نصلي لهم. نبقى عارفين كويس قوي ان كل حاجة احنا بنعيش فيها دي بركة كبيرة من عند رب يسوع. بس إخلاص قادرة تشكر رب يسوع كمان على الوضع اللي ممكن يبقى مش سهل لناس كتيرة زينا. احنا دلوقتي مع بابا ومامة إخلاص واختها كمان صغيرة. حبينا بس نحكي معاهم دقيقتين قبل ما نخلص حديثنا مع إخلاص. مساء الخير. مساء النور. هلا مرحبا. مرحبا بيك. وبيك. مساء الفل. يا هلا مرحبا. يا هلا بيك. انا بس ما كانش ينفع نمشي من المخيم الا لما عايز اقول لكم فعلا ان بنتكم جوهرة. الايمان اللي هي بتتكلم بيه ومحبة يسوع اللي طالعة من جواها حاجة كبيرة قوي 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 قوي. ويمكن لما بنبقى كبار بنستوعب المأساة او المشكلة بشكل مختلف خالص عنهم وهم صغيرين. فعايز اقول لكم انه انتوا الاب والام، وانتوا اللي شايلين التعب، وانتوا اللي شايلين المسؤولية، وانتوا بتشوفوها بشكل تاني خالص. بس نفسي هي اللي تحط جواكم الامل، وهي دايما اللي تبقى قادرة تنقل لكم الاخلاص وتنقل لكم المحبة، مش التعب اللي انتوا شايفينه واللي شايلينه واللي معاكم حق كبير فيه طبعا، ان هو اللي يغطي على الامل اللي جوه اخلاص. نفسي اعرف بس في دقيقة او دقيقتين ايه اللي حصل؟ جيتوا امتى هنا؟ احنا من ساكنين الموصل بالسادس. احداث الموصل ماكو صار احداث الموصل. طبعا جينا القرقوش، ما طولنا بقرقوش شهر ونص وصارت احداث مال داعش اخذوا قرقوش وجينا لجاي شهر الثامن 6/8 جينا لجاي. طيب وفي الوقت اللي انتوا كنتوا فيه في المخيم الحياة طبعا متغيرة خالص عن قبل كده مظبوط؟ طبعا اعتيادي. من جينا على المخيم اصلا ما كان اكو خيم بعد، جينا قعدنا بهذا المكان استقرينا يعني ما 10 أيام تقريبا على ما جابونا خيم اصغر من هذولا، ما هاي الخيم. قعدنا حارة، مبردات ماكو، نفسية البنات غير شكل نفسيتنا. احنا ما عايشين بالخيم اول مرة، ما شايفين هيك حياة. طلعنا بهدومنا ما ماخذين كل شيء. حياة صعبة عشناها يعني ما أعرف يعني. الحمد لله هسه توالمنا على هاي العيشة. طيب كنت قاعد بتكلم مع ولد من الولاد وبعدين سألته بصراحة عن موقفه من الولاد أو الناس، مش الولاد يعني الناس اللي طردوه من بيته. فعفوان الولد قال أنا بصلي لهم لأن أنا ما أقدرش أفكر في حاجة غير كده. فأنا عايز أعرف رأيك إيه. أنا عارف إنه صعب قوي كأب إنك تشوف بيتك وحياتك، خليني أي جنبك ممكن. إيه؟ صعب تشوف بيتك وحياتك كلها
مش قادر انك تاخد منها حاجه وبتمشي من بيتك على طول. ولد زي كده لما يكون طفل صغير ويقول ان هو عايز يبارك اعدائه ويصلي لهم، انت شايف ده ازاي؟ لا، يصلي لهم للأعداء، يصلي لهم، لأن سيدنا المسيح قال صلوا لأعدائكم. انا حسيت انه ممكن يبقى انت متضايق منه لدرجه انك لا ماكو، عادي يا معود، شغلة عادية. خلي ياخذون سنة سنتين ايش قد نرجع لبيوتنا. القاع ما يقدرون ياخذوا، الأرض ما يقدرون ياخذوا، خلي ياخذون البيت، خلي ياخذون الغراض، بس القاع هاي تبقى قاع، ما حد يقدر ياخذها القاع. مو صحيح؟ ده واضح ان اخلاص يعني اتربت على ايدين اهل عارفين كويس قوي قوي ازاي يعلموهم حبه رب يسوع. احنا ما نضوج منهم، لا بالعكس، راح يجي يوم هم اصلا يتندمون على هذا الشيء اللي عيسووه بينا، وراح يجي يوم يفكرون انهم شلون هم بهدلونا وطلعونا من بيوتنا، وجوز راح يفكرون هم راح يجي لهم هذا اليوم. واحنا نقول عندنا الله وعندنا يسوع المسيح هو اللي يمشي معانا، مثل ما هو تعذب احنا بنتعذب، ماكو فت اشكال. الحمد لله والشكر، ايماننا قوي برب العالمين والف الحمد لله. انا متهيألي ان احلى هديه ربنا اداها لكم بناتكم. طب انا اخلاص شكرا. اخلاص ومين كمان؟ انت اسمك ايه؟ مريم. مريم عندك كام سنه؟ 8. 8 سنين. فكرة انا بحب السنه دي، اعملي كده وريني السنه. لا مش هيمشي الا ما اشوف السنه، مش همشي. في سنك مش همشي. هاي سن العجوز بقى له واحد. حلوه قوي السنه. قولي لي بقى، انت مبسوطه وانت في المخيم ولا زعلانه؟ مبسوطة. ازاي مبسوطه من بعد ما سبتي بيتك وكده؟ يا ماما بتزغزغك في شعرك ولا ايه؟ واضح انك مبسوطه جدا، بس انت بتاكلي حاجات حلوه كتير ولا ايه؟ دي بالونه نفخه. انت اسمها ايه باللهجه العراقيه؟ نفاخة. نفاخه. طب ممكن تنفخي النفاخه؟ برافو، ده انا مش بعرف انفخها كده. برافو عليكي. من قلبي بجد بشكر محبة الرب يسوع اللي جوه قلب مريم وإخلاص، بابا مريم وإخلاص ومامة مريم وإخلاص، لأنه مهم جدا جدا إن حتى في وسط الأزمات إن احنا نعلم ولادنا إزاي إن هم يشوفوا الرب يسوع من قلبهم. البيت مش حجارة ومكان، البيت هو أفراد الأسرة. عشنا يوم جميل قوي مع الولاد الموجودين في مخيم ماريلية في أربيل في العراق يا ولاد، وشفنا إنه الرب يسوع عايش جوه قلبهم رغم كل الإحباطات أو كل المشاكل ممكن تبقى بتقابلهم وخروجهم حتى بره بيوتهم. العيد الحقيقي يا ولاد هو إن الرب يسوع يبقى عايش في قلبنا، مش موجودين بس في مكان معين بنحس فيه بالراحة، لكن الرب يسوع مادام هو جوه القلب كل حاجة حوالينا بجد بتبقى مليانة بمحبة الرب يسوع. نفسي نفتكر دايما نصلي للولاد الموجودين مش بس في مخيمات أربيل في العراق، لكن في كل البلاد اللي الولاد فيهم بجد حاسين ان هم نفسهم في مستقبل احلى وافضل. كل سنة وانتم طيبين.